السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. إخوتنا في الدين، إننا نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بطرح ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن وصفوها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها إما بنعمة يخاف زوالها، أو بلية يتوقع نزولها، أو مرض مقعد يخشى حصوله، أو كبر مفند يخاف حلوله، أو موت مجهز يقطع لذته. إذا علمت هذه الحقيقة وتيقن العاقل أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر ليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والعسر، كما أن له عبودية في السراء واليسر. إخوتنا في الدين، ومن ذلك البلاء فإن الله تبارك وتعالى لم ينزله بعباده إلا لحكمة، بل لحكم عديدة. من غفل عنها ضل وهلك، ومن عرفها وبطن نفسه عليها واستحضرها هان عليه ما يلقاه في دنياه من بلاء، وسهل عليه ما يجده فيها من عناء. ومن ذلك أيها الإخوان أن في البلاء استخراجا لأنواع من العبودية لم تكن لتخرج لولا البلاء، فلولا النوازل والابتلاءات ما رجع بعض الشاردين من ذنبه، ولولا المحن والمكاره ما تاب بعض العاصين من ذنبه، ولولا المصائب والرزايا لاغتر كثير من الناس وتكبروا. ولكن الله تبارك وتعالى يبتلي العباد ليعودوا إلى رشدهم ولا ينحرفوا عن طريقهم، ولئلا تخفى عليهم حقيقة أنفسهم وضعف تصرفهم وقلة حيلتهم. فرب نازلة يضيق بها الفتى ضرعا وعند الله منها المخرج، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكان يظنها لا تفرج. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.